نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، إن إمام الحنفاء إبراهيم عليه السلام قد دعا ربه بدعوات مباركات طيبات، فقال: رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين، واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، واغفر لأبي إنه كان من الضالين. وعلم عليه السلام أنه لا ينجو عند الله إلا من سلم قلبه من الشهوات والشبهات لله رب العالمين، فقال: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وإن صاحب القلب الأطهر صلى الله عليه وسلم قال: إن لله آنية من أهل الأرض، وآنية ربكم قلوب عباده الصالحين، وأحبها إليه ألينها وأرقها. فالأبرار عباد الله تغلي قلوبهم بأعمال البر، والفجار تغلي قلوبهم بأعمال الفجور. والله يرى همومكم فانظروا همومكم، فإنما عمل المرء تبع لهم قلبه. وليس من الآنية مقبول عند الله إلا ما كان صلبا رقيقا صافيا، صلبا في طاعة الله، رقيقا عند ذكر الله، صافيا نقيا مما يكرهه الله ويأباه. والألسن مغارف القلوب، وآية طهارتها وسلامتها إدمان ذكر الله تبارك وتعالى بلا سأم ولا ملل. قال الله عز وجل: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ومن ذكر الله تبارك وتعالى تعلم العلم وتعليمه، والفقه في دين الله تبارك وتعالى، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا. قيل: وما رياض الجنة؟ قال: حلق الذكر، وهي مجالس العلم التي يبين فيها الحلال والحرام، وتوضح فيها الأحكام، ويعرف الناس فيها ربهم وأسماءه وصفاته وأوامره ونواهيه سبحانه، ويعرفون فيها برسوله صلى الله عليه وسلم وأسمائه وشمائله وسننه وأيامه ومعجزاته ودلائله وخصائصه صلى الله عليه وآله وسلم. ومن صفي وحي قلبه يعلم بفوات ورده،
يألم لفوات ورده من صلاة أو تلاوة أو ذكر أشد من ألم فوات المال صاحبه. ومن رزق اليقظة شح بالأوقات وحاسب نفسه على الأنفاس محاسبة الغريم، فقوم أعماله وأقواله وجاهد في إصلاحها لوجه الله تعالى. ومن توجه بقلبه إلى الله وجمع هم قلبه على مولاه كفاه ربه ما سواه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كانت الآخرة همه جعل الله غناه في قلبه وجمع له شمله وأتته الدنيا وهي راغمة. ومن كانت الدنيا همه جعل الله فقره بين عينيه وفرط عليه شمله ولم يأته من الدنيا إلا ما قدر له. قال الله تبارك وتعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفورا رحيما. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وصلاة وسلاما على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد. أيها المؤمنون، لا يرجون أحدكم إلا ربه ولا يخافن إلا ذنبه ولا يغفر ذنب العبد حتى يصلح عمله ولا يصلح عمله حتى يسدد قوله ولا تسدد الأفواه إلا بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه ولا يدخل رجل الجنة لا يأمن جاره بوارقه. وأخبرنا الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم أنه إذا أصبح ابن آدم فإن الأعضاء تكفر اللسان فتقول: اتق الله فينا فإنما نحن بك، فإن استقمت استقمنا وإن اعوججت اعوججنا. قال الله عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. واعلموا عباد الله أنه من أفضل وخير ما غرفت الألسن من آلية الله من عباده الصلاة والسلام على رسول الله تبارك وتعالى، فهي من أفضل ذكر الله وأطيبه وأزكاه وأعذبه وأوفاه، فبها تطيب القلوب وتستنير الدروب. فاللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تكون لك رضاء وله جزاء ولحقه أداء، وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي وعدته،
واجزه أفضل ما جزيت نبيا عن قومه ورسولا عن أمته. وصلى الله عليه وعلى إخوانه، وصل اللهم عليه وعلى إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم ول على المسلمين خيارهم واكفهم شر شرارهم، ووفق إمامنا لهداك، واجعل عمله في رضاك، وألهمه رشده، وهيئ له البطانة الصالحة الناصحة التي تدله على الخير وتعينه عليه. اللهم وولي عبده وأعوانهم على الخير يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة النار وعذاب النار، وفتنة القبر وعذاب القبر، وشر فتنة الغنى وشر فتنة الفقر. اللهم إنا نعوذ بك من شر فتنة المسيح الدجال. اللهم اصلح قلوبنا بالماء والثلج والبرد، ونقي قلوبنا من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس، وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم إنا نعوذ بك من الكسل والمأثم والمغرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.